بون غادي نديرو الكوريجي ديال هاد ليكزارسيس، ومن بعد غادي نبداو في البروميير شابيتر ديال لي كونسيبت دو باز، ديال لا بارتي ديال لي كونسيبت دو باز، وغنبداو بلا نوسيون ديال الباتريمون والبيلو، غنعطيو دي زيكزامبل عليه. بون اون كومونس. المهم اللي بغا يستافد راه غادي يدخل، الفيديو راه غادي نخليه في الجروب هنايا. بون بون عندنا في ليكزارسيس محمد. دونك لي دوني عندنا بلي في هاد ليكزارسيس عندي في لي دوني ان عندي واحد لو فون كوميرسيال ما مجهول. دونك عندي لي تي بي فيهم 450 الف، ولا كيس مجهوله. دونك عندي اوسي الكابيتال والغابور انوفو مجهولين بجوج. مي الغابور انوفو عندي فيه سولد ديبيتور، دونك غادي يكون بالموان. لو ترافاي افير قالك الغابور انوفو ريبريزونت 10% من الكابيتال، والفون كوميرسيال كيساوي ليا 25% من لاكيس، ولو كابيتال ريبريزون 11 يعني 11 المره ديال لاكيس. دونك صحيح كيف ما كنعرفوا. دونك كيف ما كنعرفوا كاملين في الريغل فوندامونتال ان توتال ديال الاكتيف كيساوي لنا توتال باسيف. دونك او توتال اكتيف كيساوي لنا في التمرين عندي الفون كوميرسيال، دونك نديرو فون كوميرسيال بلس عندي لي تي بي يعني لي تيتر دو بارتيسيباسيون، وعندي لاكيس. دونك سي بيان عندي لاكيس. في التوتال باسيف عندي الكابيتال، دونك كابيتال نديرو ليه كا موان غادي نقصو الغاب سميتو رابور انوفو. دونك حيت عندي سولد ديبيتور، دونك فاش تيكون عندي سولد ديبيتور راه تنديرو الموا من الكابيتال، يعني كنقصو من الكابيتال، يعني بحال الريزولتا نيت. دونك في الريزولتا فاش تكون عندي نيجاتيف راه تنقصوها من لو كابيتال. كانت عندي بوزيتيف راه اوتوماتيكمون كنديرو بلس. دونك رابور انوفو. دونك سي بيان. دونك تي ا كيف ما قلنا في الريغل فوندامونتال كيساوي تي بي. دونك عندي الاف سي بلس تي بي بلس سي كتساوي ليا الكابيتال موال ار ان. فوالا. دونك غادي نعوض شاك كونت بلو مونطون ديالو. دونك اف سي نعطيو بعدا سميتو. دونك شنو قلنا في لي دوني بلي الاف سي ريبريزونت 25% من لاكيس. دونك الاف سي كيساوي ليا 25% من لاكيس. سي بيان. عندي لو كابيتال كيساوي 11 مضروبه في لو مونطون ديال لاكيس، وعندي غابو انوفو كيساوي ليا 10% من لو كابيتال. دونك اللي كتساوي، حيت لو كابيتال ديجا عرفنا من شحال كيساوي 11 في سميتو، دونك كتعطينا 10% عامل 11 فوا سي. سي بيان. دونك اون توتال داكتيف ايكال 25% من لا كاس بلس 450,000 دو درهم ديال لي تي بي بلس لا كاس لو مونطون ديال لا كاس. سي بيان. في لو توتال باسيف عندي 11 فوا سي. دونك بلو غادي نديرو موان با بلوس. دونك موان 10% ها هي عامل 11 مضروبه في سي، يعني 10% من لو كابيتال. لو كابيتال ديجا كيساوي لنا 11 مضروبه في سي. سي بيان. دونك غادي نديرو 25% سي بلس 450,000 بلس سي كتساوي عندي 11 سي اللي هي ديال الكابيتال غنقصو منه 1.1 سي. 1.1 سي منين جاتنا؟ غادي نقسمو هادي على 100، دونك غادي تعطيني 0.1 مضروبه في سميتو في 11. دونك غادي تعطينا 1.1 سي. سي بيان. دونك غادي نردو المجاهيل لجهه وحده. دونك 11 سي 1.1 سي ناقص 25% من لاكيس ناقص لاكيس.
دونك كتساوي ليا 450000. سي بيان. غادي نديرو التعميل، غادي نعملو بلاكيس. دونك عندي في لاكيس عامل 11 ناقص 1.1 ناقص 25% ناقص 1. سي بيان، تعطينا 450000. دونك سي شنو غادي تساوي لنا سي؟ دونك 450000 سي بيان. واخا ان شاء الله نشرحوا البيلون، مي غنساليو هاد ليكزيرسيس راه غنبدا في لابارتي ديال البيلون. دونك عندي 450000 غادي نقسمها على 8.65. 8.65 غتجيني غير من هنايا. دونك غادي نحسبوا هادشي كامل، غادي تجيني 8.65. دونك الريزولتا غادي تكون عندي في لاكاس، يعني غادي تكون عندي 52023.12. سي بيان. دونك لقيت لاكيس. دونك غادي نحسب المجاهيل الاخرين. دونك اف سي شنو قلنا؟ دونك اف سي كتساوي 25% من لاكيس. دونك كتساوي ليا 52023.12 غنضربوها في 25%. دونك غتساوي 13005.78. دونك هذا هو لو مونطون ديال لو فون كوميرسيال. سي بيان. عندي لو كابيتال قلنا بلي كيساوي 11 في السي. دونك غادي يعطيني يعني 52023.12 نضربها في 11. دونك غتعطيني 572,254.32. Le rapport à nouveau, donc rapport à nouveau qui يساوي دونك rapport à nouveau قلنا بلي كيساوي لينا 10% من لو كابيتال اللي هو هذا، يعني من هذا. دونك كيساوي 572,254.32 مضروبة في 10%. دونك غيعطيني 57,200.43. سي بيان. دونك لو توتال داكتيف غادي نحسبو باش نشوفو واش عندي ليكيليبر ولا لا. في الفون كوميرسيال قلت بلي تعطانا لو مونطون ديال 13,005.78 زائد لي تي بي اللي ديجا حسبناه، اللي ديجا عندنا في لي دوني هي 450,000. وغادي نزيدو المونطون ديال لاكيس، غنزيدو المونطون ديال لاكيس. دونك في لاكيس عندي لو مونطون ديال 52,023.12. دونك الريزولتا غادي تعطيني 515.28.9. سي بيان. هذا هو التوتال ديال لاكتيف. بالنسبه للتوتال باسيف غادي نحسبوه. دونك قلنا بلي الكابيتال غنقصو منه الرابور نوفو. دونك ك موان ار ان. سي بيان. دونك الكابيتال ديجا حسبناه وعندنا لو مونطون ديال 572,254.32. دونك غنقصو منو الرابور نوفو وعندي 57,225.43. دونك سي بيان. لو مونطون اللي غادي يخرج ليا هو
515 وصيله 89. دونك اوتوماتيكمون الكالكول غادي تماجوري هاد الريزولتا غتعطي لينا 90. دونك سي بيان دي ليكيليبر وحطفت على لو برانسيپ ديال لا بارتي دوبل. دونك سي بيان غادي نبداو في سميتو في الشابيتر الاول ديال لا بارتي الاولى من الكونطابيليتي اللي هي لي كونسيبت دو باز. دونك غادي نخدمو لو باتريمون. كيف ما كنعرفوا لو باتريمون et l'ensemble, donc le patrimoine, chapitre الاول chapitre 1, le patrimoine. Le patrimoine et le bilan. Donc غنبداو بلا نوسيون ديال الباتريمون. دونك لا نوسيون كيفاش غنعرفوا الباتريمون. الباتريمون هو لونسومبل ديال لي بيان اي لي كريونس. سي بيان. دونك غنعطي واحد التعريف. باتريمون ensemble des biens et créances. دونك لي بيان هما كاع لي زيموبيليزاسيون اللي تيكونوا عندنا في لونتربريز، يعني باش كنخدموا سوا لي ماتيريال دانفورماتيك لي ترونسبور، مهم اي حاجه تتكون عندنا في لونتربريز. اي لي كريونس هما لي مونطون ولا دوك الفلوس اللي كنتسالو لي كليون ديالنا. سي بيان. هاد لي بيان اي لي كريونس كنحيدو منهم لو مونطون ديال لي ديت، يعني كندير واحد لا ديدكسيون ديال لونسومبل دي ديت. دونك اي كريونس que possède une personne à un moment donné. Après, donc après, يعني باش يكون عندنا الباتريمون. donc après déduction l'ensemble des dettes. يعني لو باتريمون هو المجموعه ديال لي بيان ولي كريونس اللي تيكونوا عندنا، ولكن كنقصوا منهم لي ديت، يعني داكشي اللي كيتسال لينا حنايا. فمثلا شرينا واحد لا مارشونديز وكيتسالي الفورنيسور واحد لو مونطون ديال الفلوس، دونك خصني نحيد داك لو مونطون ديال الفلوس، يعني نخلص لو فورنيسور باش يبقى لي غير لو باتريمون نيت. دونك في لا ريغل ديال الباتريمون غادي نقولوا بلي الباتريمون كيساوي لي بيان بلس كريونس وغنقصوا منهم لي ديت. هذه هي لا ريغل ديال الباتريمون. سي بيان. دونك غادي ناخذوا واحد ليكزامبل صغير باش تفهموا مزيان الباتريمون اشنا هو. دونك عندي واحد لا سوسيتي عندها لي زيليمون سويفون. دونك entreprise نسميوها entreprise اكس عندها لي زيليمون سويفون. دونك عندها ان immeuble بلو مونطون ديال مثلا 570 ديال الدرهم. عنده واحد الميزون لو مونطون ديال 210. اون فواتور نقدروا نعطيوها لو مونطون ديال 70,000 ديال الدرهم. عندي تيغان
s'il vous plaît اللي عنده شي كيستيون حطها ليا باش نجاوب عليها. المهم عندي التيران بلو مونطون ديال 60,000 ديال الدرهم. عندي لورديناتور بلو مونطون ديال 5,000 ديال الدرهم. عندي موبيليي بلو مونطون ديال نقولو 65,000 ديال الدرهم. اي لا مارشانديز 20,000 ديال الدرهم. لي كريونس عندي فيهم 15,000. اي عندي واحد لاصون ديال الفلوس في لا بنك. بنك عندي فيها 30 ديال ألف الدرهم. دونك سي بيان. فيما يخص لي زيليمون اللي عندي في لي ديت، يعني فهاد هادو سوسون دي بيان اي دي كريونس. لي ديت عندي فيهم اسيدي خديت واحد لومبران من لا بنك ديال 100,000 وي 100,000 دو درهم. دونك وعندي اون ديت ديال واحد لو فورنيسور كتساوي 60,000 ديال الدرهم. وعندي واحد لامبو خاصني نخلص ليطا في واحد لامبو في واحد الضريبه دونك ديال 10,000 ديال الدرهم. pour calculer le patrimoine ديال هاد لونتربريز غادي نحسبو توتال ديال لي زيليمون اللي عندي في لي بيان اي كريونس، من بعد غنحيد منه توتال ديال لي ديت. دونك فاش غادي نحسب لي زيليمون كاملين غادي يكون عندي في التوتال. دونك بلا ما نعاودو ليكريتور ديال لي زيليمون ديال اللي عندي في لي بيان اي لي كريونس، دونك غادي نعطي توتال نيشان. دونك توتال ديال بيان كريونس عندي فيه 1,70,000. فيما يخص توتال ديال لي ديت فعندي فيها 170,000. دونك 160 و 10، دونك 170,000. دونك فوالا لو باتريمون، يعني لا فالور ديال الباتريمون غادي تولي عندي 900,000. Voilà. Donc l'affectation de patrimoine, le patrimoine comprend deux parties. يعني